فريدة، عندك غيورين في مجال التمثيل؟ باينة، واحدة يعني قالت أنه نجحت في هذا رمضان. أنا حبيت نقول أنها ما نجحتش. اللي ينجح اللي يدير الدور، اللي يلعب، اللي هي ما لعبتش. هي هكاك دايره، هي هكذاك شقلاله، هي هكذاك واعرة في الحياه. هذيك هي شخصيتها دايرة هكذاك، ما تعبتش باش لعبت اي دور باش تنجح فيه، هي دايرة هكاك. إذا نستنتج من كلامك أن هذا الكلام على من؟ على الممثلة عايدة عبابسة؟ الناس تعرف، الناس يحبوا كلمات متقاطعه. الناس تعرف انه يشوفوا ال look تاعها درك، هي تهدر بزاف وتقول فريدة حرحار غير مني. شكون اللي راهو يدير ال look تاع فريدة حرحار؟ alors que هي ماهيش. شكون اللي بدل ال look تاعها وردو كيما ال look تاع فريدة حرحار؟ يعني اليست غيرك؟ هاي باينه. ربما معجبه بك. بالك شده. ربما ليست غيره. ليست غيره، كاين. ربما صدفه.